مرحبا بكم أصدقائي في الحلقة الثانية من برنامج ألف باء تأمل. حلقتنا لليوم بعنوان التأمل من وجهة نظر علمية. تحدثنا في الحلقة السابقة عن تاريخ التأمل، واكتشفنا أن ممارسة التأمل قديمة جدا أو تكاد تجاري قدم البشرية، غير أنه إلى يومنا هذا لا يزال العديد ممن يجهل فوائد التأمل، على الرغم من أن ممارسة التأمل أظهرت فوائد جمة، حيث اتخذه البعض من الممارسات اليومية كما استخدمته الشركات العالمية الرائدة لتزيد من نجاحاتها، والمستشفيات النفسية من ضمن البروتوكولات العلاجية الهامة لرفع مستوى التشافي عند المرضى. فوائد التأمل وتأثيراته الكبيرة على المستوى النفسي والجسدي والروحاني جعلت العلماء المعاصرين يسلطون الضوء عليه وبدأوا في دراسته علميا، أولا لأجل كشف المزيد من الأسرار عن ماهية التأمل وتوسيع نطاق استعمالاته للتحسين من نوعية الحياة، وثانيا لأن العديد من الأشخاص بحاجة إلى دلائل علمية بحتة ونتائج ملموسة لكي يصدقها العقل ويقتنع بالتأمل، ولكي يتحققوا فعليا من صحة كل ما يقال عن التأمل. وأيضا هم بحاجة لإقناع العقل والمنطق بجدية ممارسة التأمل فيساعدهم على الإقبال عليه ومداومته. لهذا أصدقائي، دعونا نتحقق من كل هذا ونلقي نظرة قريبة على نتائج الدراسات العلمية والأبحاث والتجارب السريرية التي توصل إليها العلماء والباحثين في مجال التأمل. حرفيا فإن للتأمل تأثير عميق وجذري على كل كيان الإنسان، ابتداء من أصغر جزيء في تكوينه إلى أكبر جزيء، بل ويمتد تأثيره للعالم من حوله وجميع مجالات حياته. فلسنوات طويلة كان يعتقد أن الجينات التي يولد بها الإنسان غير قابلة للتغيير، وأنها أمر ثابت لا جدال فيه، وأن الشخص يقضي طول حياته حاملا لها كما ولد حتى الموت. إلا أن نتائج الدراسات العلمية الحديثة أثبتت عكس هذا الاعتقاد، ووثقت ذلك بأدلة علمية، والتي أكدت أنه حتى الجينات يمكنها أن تتغير ويمكن التعديل عليها، وذلك من خلال التأمل والاسترخاء لفترة. فلقد أجرى باحثون من جامعة هارفارد بالولايات المتحدة الأمريكية تجارب أظهرت مدى تأثير الاسترخاء والتأمل على الإنسان بشكل عام، وتحديدا على المستوى الجزيئي، حيث سعى الفريق لمعرفة ماهية العمليات الجزيئية الدقيقة التي يخضع لها الجسم من أجل الحد من ضغط الدم وارتفاعه، وذلك بعد ممارسة التأمل. فقام المشاركون في هذه الدراسة بممارسة التأمل والاسترخاء لمدة 2 شهرين متتابعين، أي 8 أسابيع، بينما عكف الباحثون على رصد كل ما يطرأ من تغييرات على جينات المشاركين خلال وبعد فترة ممارسة التأمل، حيث حدد الباحثون أن 1771 جينا يتم تنظيمها والعمل عليها خلال التأمل، واستخلصوا أن هناك أكثر من 1000 جين في الجسم يتأثر بالتأمل فعليا، ويمكن للإنسان التأثير عليها فقط من خلال ممارسته للتأمل والاسترخاء. وكما لا يخفى على الجميع أصدقائي أن الجينات هي أحدى التركيبات الأساسية لجسم الإنسان، وتسمى أيضا بالمورثات، وهي عبارة عن مقاطع صغيرة من شريط DNA
حيث كل مقطع هو مسؤول عن توارث صفة معينة. فمثلا هناك مقطع مسؤول عن لون الشعر، وآخر مخزن عليه الطول، وآخر الملمس، وهكذا، حيث يقوم الجين بإخبار الخلية وإعطائها التعليمات لبناء البروتينات الخاصة للقيام بوظيفتها للمحافظة على صفة معينة. تحمل كل خلية من جسم الإنسان قرابة 30,000 جين منتشرة في كامل الجسم. جميع هذه الجينات تتلقى الأوامر من خلال السيالات العصبية التي تأتيها من الدماغ، لذلك فهي تتأثر بشكل مباشر بحالة الدماغ. فلهذا السبب نلاحظ أن التغيير في حالة الدماغ التي يصل إليها الشخص خلال التأمل تؤثر بنوعية الأوامر المرسلة للجينات بشكل أفضل. وبعد كل هذا يتأكد لدينا أنه بإمكاننا التعديل على جميع صفاتنا، وخاصة لجعلها أكثر صحة من خلال التأمل. والآن أصدقائي، دعونا نسلط المجهر على مدى تأثير التأمل على أكثر الأمراض فتكا بالإنسان، ألا وهي الأمراض التي يعرف عنها أنها تفتك بصحة الإنسان سواء على المدى القصير كالأمراض السرطانية والأمراض النادرة، أو على المدى البعيد كالأمراض المزمنة، السكري وضغط الدم والكوليسترول وغيره. بداية أصدقائي، يجب أن نتعرف على معلومة في غاية الأهمية عن العامل المشترك بين جميع الأمراض الخطرة والمزمنة والفتاكة بجسم الإنسان، وتحديدا بالخلايا، ألا وهي الالتهاب. الالتهاب هو العامل المشترك بين جميع هذه الأمراض، حيث أن اضطراب الخلية يؤدي إلى انتشار الالتهابات في كامل الجسم، وهذا ما يؤدي إلى الالتهاب المزمن، وهذا يعني إفراط واستنزاف للجهاز المناعي، حيث أن الجسم في حالة تأهب دائمة ودفاع مستمر لتوفير المناعة اللازمة عن طريق إفراز مضادات الالتهاب كالكورتيزون الذي يعمل على خفض الالتهاب والألم. وهذا ما يؤدي أصدقائي إلى إجهاد الجهاز المناعي، والذي اضطر للعمل بشكل غير متوقف، مما يسبب للجسم إعياء وإرهاقا شديدا وآلام مزمنة وغير محتملة تفقد المريض قوته وتنفذ منه احتياطه للمقاومة، مما يجبر المريض على تناول جرعات كبيرة من مضادات الألم، والتي بدورها تسبب انهيار الجهاز المناعي لديه وهشاشة الجسم. وهنا يأتي دور التأمل العظيم، حيث أثبتت الدراسات التي أجريت على متأملين خلال 8 أسابيع فقط أن هناك ارتفاعا كبيرا في مستوى الجهاز المناعي بعد 8 أسابيع. كما لوحظ الانخفاض الكبير في هرمون الكورتيزون، وهو كما ذكرنا المخزون الأساسي للجهاز المناعي. كما نشرت دراسة مفصلة عن تأثير التأمل على الجهاز المناعي بشكل مباشر في مجلة الأكاديمية العلمية بنيويورك. الدراسة قام بها كل من الدكتور دافيد بلاك والدكتور جورج سلافيتش. أجريت هذه الدراسات على مدار 11 سنة، حيث شملت 8466 مشاركاً، وكانت النتائج كالتالي: أولاً، أظهرت أن المتأملين تفرز لديهم كميات أقل من جزيء الكيبي والNF فاكتور، وهو جزء يقوم بتنشيط الجينات المرتبطة بالالتهابات، ويطلقه الجسم أثناء الإجهاد والضغوط ونوبات الالتهابات. ثانياً، لوحظ إفراز كميات أقل من نسبة C-reactive protein، والذي يرتفع بنسبة كبيرة أيضاً أثناء الالتهابات. ثالثاً، لوحظ الانخفاض في نسبة إفراز هرمون الكورتيزون وهرمون الشيخوخة. رابعاً،
لوحظ أنه يزيد من نسبة الخلايا المساعدة على الكشف المبكر لمرض السيدا. هذه هي نتائج هذه الدراسة أصدقائي. كما استخدمت إحدى الدراسات تقنيات التصوير بالرنين المغناطيسي الوظيفية IRM لمراقبة نشاط المخ. عرض المشاركين لمدة 4 أيام للتدريب على التأمل، في حين أن البعض الآخر لم يفعل ذلك. فأظهر المرضى الذين مارسوا التأمل زيادة النشاط في المراكز المعروفة للسيطرة على الألم، حيث أظهر المتأملين قدرة أكبر على التعامل مع الألم، وشاهدوا بتناقص إحساسهم بالألم. يمكن للتأمل أيضاً أن يساعد على تحسين الصحة البدنية عموماً، وذلك عن طريق الحد من ضغط الدم على القلب، إذ أن ارتفاع ضغط الدم يتسبب في تصلب الشرايين وتضييقها، مما قد يؤدي إلى النوبات القلبية والسكتات الدماغية المفاجئة. كما يبدو أيضاً أن للتأمل قدرة على السيطرة على ضغط الدم عن طريق استرخاء الإشارات العصبية التي تنسق وظيفة القلب والتوتر في الأوعية الدموية. والآن أصدقائي، دعونا نتفحص تأثير التأمل على أهم عضو في جسم الإنسان، ألا وهو الدماغ. وقبل ذلك تعالوا لنتعرف على أهم تكوينات الدماغ. يعد الدماغ البشري هيكلاً بالغ التعقيد، وهو يتكون من فصين، الفص الأيمن والفص الأيسر. والتقسيم الشائع الآخر هو المادة الرمادية والمادة البيضاء في الدماغ. فما هذان الشكلان؟ وما مدى اختلافهما عن بعضهما؟ وما مدى أهمية هذا الانقسام ومهامه الفيزيولوجية؟ المادة الرمادية تتكون بشكل أساسي من أجسام العصبونات، وهي اللبنة التي تضم نواة الخلية العصبية. المادة البيضاء تتكون مناطق المادة البيضاء بشكل أساسي من محاور الخلايا العصبية المغطاة بمادة بروتينية شحمية تسمى النخاعين، والتي يعود سبب اللون الأبيض إليها. تمتد المحاور بعيداً عن الخلايا العصبية وتشكل مسالكاً تربط بين خلايا الدماغ، إذ تتوزع المادة البيضاء في شكل حزم. إلا أنه يجب الإشارة إلى أن كل المادتين البيضاء والرمادية تنتشر ضمن الجهاز العصبي المركزي والدماغ والنخاع الشوكي. تشمل المناطق الدماغية ذات التوزع الكبير للمادة الرمادية تلك التي تتحكم في النشاط العضلي والجسمي، إذ يعتبر المخيخ منطقة دماغية تمتلك طبقة خارجية من المادة الرمادية، وهي الضرورية للتحكم الحركي والاتساق والدقة. كما تقوم المحاور العصبية المكونة للمادة البيضاء مهمة الوصل بين المناطق الدماغية. يصاب مرضى الخرف أو زهايمر بتلف في وظائف كلا المادتين، وخاصة المادة الرمادية، وكذلك الحصين الذي سنتعرف عليه لاحقا. تشغل المادة الرمادية ما يقرب من 40% من دماغ الإنسان. 60% المتبقية تتكون من المادة البيضاء. ومع ذلك فإن المادة الرمادية مقياس لكثافة خلايا الدماغ في جزء معين من الجهاز العصبي المركزي، حتى أن هناك اعتقاد شائع أن الحجم الأكبر من المادة الرمادية يعني زيادة نسبة الذكاء والIQ. فوجدت دراسات أجريت على المتأملين الكبار من الديانات البوذية أن حجم المادة الرمادية متوسع بشكل كبير لديهم في الدماغ مقارنة بحجمه الطبيعي. كما يعتبر قرن آمون ليبوكامبوس المكون الرئيسي لأدمغة البشر والثدييات الأخرى. هناك زوج من الحصين يكونان قرن آمون، واحد في كل جانب من الدماغ. ينتمي الحصين إلى الجهاز الحوفي ويلعب أدوارا مهمة في دمج المعلومات من الذاكرة قصيرة المدى
مع الذاكرة طويلة الأمد، وفي الذاكرة المكانية التي تمكن الشخص من التجوال. يقع الحصين تحت القشرة المخية. الأشخاص الذين يعانون من أضرار واسعة النطاق تشمل الحصين في كلا الجانبين الدماغ قد يعانون من فقدان الذاكرة التقدمي، أي عدم القدرة على التشكيل والاحتفاظ بذكريات جديدة. بحثت دراسة في الآثار المترتبة على ممارسة التأمل لمدة 8 أسابيع، حيث تبين أنها حسنت من قدرة المشاركين على تقوية وإعادة التوجيه والحفاظ على الانتباه. وتوصل بعض آراء الباحثين أن العاملين في مجال الموارد البشرية الذين مارسوا التأمل بانتظام ظلوا مركزين على مهمة واحدة لفترة أطول. وتذكر هؤلاء العاملين أيضا تفصيلات واجباتهم بقدر أفضل من أقرانهم الذين لم يمارسوا التأمل. وفضلا عن ذلك، فإن إحدى الرؤى توصلت إلى أن التأمل قد يؤخر أنماطا في المخ تؤدي إلى التوهان والخرف وضعف الانتباه والذاكرة. وبالمقابل، هناك دراسة أجريت على كبار السن حيث زاد لديهم الانتباه وصفاء الذهن ونشاط في الذاكرة. كما لوحظ أن ممارسة التأمل لفترات طويلة تقلل من هرمون الشيخوخة مما يطيل في العمر. إن تأثير التأمل مما لا شك فيه شمل جميع جوانب الحياة. إن تأثير التأمل كما لاحظنا شمل أصعب الأمراض الجسدية، وذلك بسبب تأثيراته العميقة على أسرار مكونات الجسد المادي. أما عاطفيا ونفسيا، فيمكن لبعض أشكال التأمل أن تؤدي إلى تحسين صورة الذات وإضفاء نظرة أكثر إيجابية على الحياة. فقد وجدت دراستان عن التأمل انخفاضا في الاكتئاب لدى 4600 من البالغين بعدما تم تقليل نسبة إفراز السيتوكين، وهو بروتين سكري يستخدم في عمليات نقل الإشارة والتواصل فيما بين خلايا الجسم، والذي يزداد إفرازه عند الشعور بالإجهاد ويسبب تأثيرا سلبيا على مزاج الشخص. كما أجريت دراسة علمية للمقارنة بين النشاط الكهربائي لمخ الإنسان الذي يمارس التأمل الذهني وأمخاخ غير الممارسين لذلك النشاط. وأظهرت الدراسة أن أولئك الذين تأملوا حدث لديهم تغييرات قابلة للقياس في النشاط في المجالات المتعلقة بالتفكير الإيجابي والتفاؤل وأخذ القرارات بأريحية أكبر وزيادة في القدرة على حل المشكلات. أظهرت دراسة شملت أكثر من 3500 شخص بالغ أن التأمل يحد من الشعور بالتوتر الذي يسببه الإجهاد العقلي والجسدي وتزايد هرمون الكورتيزون كما ذكرنا سابقا، فإن ذلك يسفر عن العديد من الآثار الضارة للجسم ولجهازه المناعي. كما يمكن لهذه الآثار أن تؤدي لاضطراب النوم وتفاقم الاكتئاب والقلق، كما تتسبب أيضا في ارتفاع ضغط الدم والشعور بالخمول. فيما أن الدراسات أثبتت أن ممارسة التأمل قد خفضت بشكل كبير الالتهاب الناجم عن الإجهاد الفكري. ولهذا السبب أصدقائي، نجد أن العديد من المستشفيات المختصة في علاج الأمراض النفسية أدمجت التأمل ضمن العلاجات، وذلك في كل من الولايات المتحدة الأمريكية وفرنسا وروسيا وبعض الدول الأخرى. ولا يزال الباحثون إلى الآن مستمرون في الدراسات على هذه الممارسة العظيمة. وأخيرا أصدقائي، وبعد كل هذه الإثباتات العلمية التي شهدناها على التأمل، لا يمكننا إلا أن نحب التأمل ونقبل عليه أكثر، وذلك من أجل جعل حياتنا أكثر صحة وحيوية. ألقاكم في الحلقة المقبلة بإذن الله من برنامج ألف باء تأمل. كانت معكم الدكتورة خضرة سليمان.